الو، السلام عليكم. وعليكم واش راك السلام. خويا العمي؟ ça va، لاباس؟ bien؟ لا bien، الله لا الحمد bien. لله. الحمد لله. لاباس. الحمد لله يا. إيه. واش راك داير فيها اخو؟ خو؟ واش راك داير ما فيها؟ دايرين فيها والو يا خو. كيفاش ماكش داير فيها والو؟ يا خو؟ business، انا مع ال business يا خو. واش business؟ اخو؟ خو واش عندي business واش؟ شركة انا man. الله يبارك، يا شركة واش؟ حوايج يا. عندك حانوت صغير سمور تاع حوايج هكا ولا كيفاش؟ نبريمي عفس مع فيس واش مع فيها فيس خو؟ personnel كدا شغل، راك شايف كيف؟ OK، الله يبارك، ما شاء الله الله. واش الله تبيع خو؟ يسلمك يا. Les marques واش تبيع؟ les marques ماشي marque، شغل تريكوات كدا عفسه هكذا spécial باش ما واش حبيت. واش انا نرسم لك في تريكو ولا نكتب لك. تخدم شغل design. design. كلشي الله هذاك بارك الله فيك. ماشينه l'application. لا fucking ميكرو application كدا. كدا وندخل شوية business. إيه، وعندك ماشينه هذيك تسخن هذيك وغادي يخرج بارك الله ال design فيك. في الماشينه هذيك مليحة. انا في début يعني شغل انا حابين نولوا fucking archi milliardaire، راك فاهمني؟ حق. نهبط. صح. إيه، هذاك انا نحب la marque هذاك qualité كوتشي. راك في كلش هكا الجزائر les marques تاع لا الصح. تبدا musée. تبدا بعفسه صغيرة بسمول عفسه، بعد تعود تطلع في qualité، شايف؟ بس علاش نهبط لا اي باباك هبط خلاص. بصح يحبلوني business business. man، انا يحبلوني business fake man. هذاك. امين. fake. علاش؟ fake تريكوات تجيبهم simple ودير يعني دير نتعلم راني ال design في fake ما ال début راكش لامين حبيتني la marque. ال début ندخل direct بماركه لامين. ماشي هكا اللي يتعلم صح. خو، انت راك تدرح. معليش اسمعني صح. تقلد. صح، ديك انا راني في كنت ال début تاع تريكو ال business. ندير له اديداس وهو ماشي original اديداس، ما فاهم كيف؟ بصح you like بصح fake. اسمح لي، عفسه qualité تقلد اللي انت. ندير فيها انا عفسه نحب هكا. qualité، عفسه مليحة، c'est la bonne. qualité qualité. qualité. تجي qualité ديال اسمع اهبط. بصح علاش ما نهبط؟ نلبس هو الحطه كاع ما تجيش. غير هبط. غير ما على بالي بلي غير راك jalouse لامين، على بالي. شو غير على انا بالي jalouse؟ لامين. هبط. ولا راني حاسس بك راك في حاسي مسعود سخانه، لا حال على صامت يا بالي اخو. لا. هبط والله حاجة، هبط هبط راه هذه، هبط هبط، ما تحشمناش حبيبنا، قاعد بينا تريكو جيب simple دير له نايك انا، هو ماشي نايك fake، دخلوا في الماشينه ديروا نايك، انا ما تحشمناش خو، ماشي ال niveau تاعي هاد الحوايج. أنا عندي crédit carte، عندي نشري par online حاجة originale، ماشي انا واش ال niveau كيف كيف خو ولا حاجة، انا اش كان niveau كيف كيف، شوف كيفاش نخمو، كيفاش نصرف، كيفاش نعيش، ما ناش كيف واحد كيفاش يشوف. هذا بينا خو، نتبع les marques ولا واش تبع؟ تبع المدرح خو. لا ما دخلني انا، ما دخلني. ويه. بعد يسجلوا يحطوني في الميت. واش لامان؟ طيب يلا الحمد لله. هذه غيبة. OK، شكون انت؟ يلا ما عرفتك. سوسن، ما عرفتنيش لامان؟ والله شكون؟ سوسن. لا ما نعرفك، هي غلطه ولا ولا حاجة. شو الزبك؟ كنت هي ما نعرفش انا في حياتي حتى واحد هباك 510 قراري ما نعرفش انا، sorry. بكري دركا خلاص. امين، السلام عليكم. صح مالك، واش راك؟ امين، لاباس حبيبي، راك مليح؟ لا لاباس والله bien، الحمد لله اخو. الحمد لله يا خويا، ça va لاباس، صحاب بخير؟ لا لاباس خير، à part ça واش راك خو، واش راك داير فيها؟ خويا مريض يا لامين. الله يجيب لك الشفاء، باش مريض؟ والله دارت لي واسمو bronchite واعرة شوية. عندك la bronche؟ صاي حبست، بصح مازال لي مغلوق. ياه. مليح ما شاء الله. ça va الحالة؟ والله لا باس بيه الحمد لله خو. À part ça واش راك داير فيها في والله حياتك؟ الحمد لله لامين، انا مع الخدمة. إيه، واش الخدمة واش؟ مع السفر كالعادة. واش السفر وين بلايص؟ Par exemple. اخر خطرة كنت في الامريكان. اه OK مليح. واش شفت la différence؟ بين الالمان والامريكان؟ لا لا لا، الامريكان والله يا لامين الامريكان خير من الالمان بزاف. دركا تعلم، دركا فهمت واش كنت تقول بكري. ما كنتش قلت غلط. لك انا كي سقسيت ديك الخطرة قلت لك نروح ونشوف ونجاوبك. ايه ودوكا la réponse واش؟ الامريكان خير من الالمان. ايه وعلاش هذاك النهار تغالم و non؟ كوتينيو اللي كان يغالب فيه. إيه، وتقول لي هاك non، est-ce que امريكا حوست bien ولا غير نيويورك؟ رحت ما قعدتش بزاف، قعدت 20 يوم، درت غير في نيويورك. هذا ما كان. نزيد نعاود نروح ان شاء الله، نزيد نعاود نروح، ما كفانيش الوقت، حبيت نعقب كلش في نيويورك باش هكاك نزيد نروح مرة واحدة اخرى، نزيد نعقب بلاصة واحدة اخرى. يروح كولورادو، نروح فيجاس، لازم كاليفورنيا، طوموبيل لامين. فلوريدا، تحت فلوريدا روح شوي. بصح علاه ما نروحوش نحوسو كيف كيف لامين؟ لا انا رحنا واحد الجزيرة بعيدة بزاف، هو غير les bourgeois يجيو تماك تحط دراهم قالي لاباس عليهم. ما بقاتش هذه، هذاك ما بقاتش هذه الامريكان الاسترالي صاي بكري. جزيرة واحدة اخرى كاع. Un autre monde كاع. يا. راك فاهم خو؟ هاي كاع راه هاي روح زيد تحوس مليح ثاني، زيد كمل، انا كملت الحياة الدنيا. شكون انت؟ السلام عليكم. عليكم. السلام خويا. صح الضوء مانيش نشوف الضوء تاعك شوية. يا خو والله غالب، انا هكا نحب sombre. اه OK، تفضل خو، وين راك عايش تفهمني؟ كاليفورنيا اخو. الله يبارك. الله يسلمك. واش دير؟ شحال زايد تماك ولا لا تخدم لا تماك؟ زايد ولا تما اخو. ايه الله يبارك. عايش en famille؟ اه. الله يبارك. الله يسلمك خو. واش دير في حياتك خو؟ عندنا شركة يا خو. ايه الله يبارك. الشركة واش؟ الشركة واش؟ يا خو اسمح لي ما نقدرش نقول لك privé. ما تقدرش تقول لي؟ اه oui. اسمح لي يا خو. ايه عندك الحق، ايه عندك الحق. معليش تبين لي كاش هكا اسمع عندك شركة، تبين لي واش الموضوع راك حاب تاعك. نبين لك خو. على باليش انا تبين لي ال mode de vie تاعك زعما حاجة ما باليش. انا نحب diamant بزاف، الذهب، نحب diamant، نحب نوريو لك diamant. ايه. نلعبو. ايه بين له. اخو. بين ورينا diamant. أوديك خو. مانيش نشوف مليح هذاك الضوء خو، شحال الضوء خو؟ شالوا لك الضوء خو، هاي لك وشنو يا ها. ايه diamant هادي شحال هادي؟ كيفاش باش انا شريتها بالدولار. إيه شحال بالجزائريات هذا؟ شحال بدراهم شحال؟ بالدينار واحد 700 مليون هكاك à peu près، ما على باليش. 700 مليون. اه بالطابع تاعها وكلش، راني حاطها في هذه باش ما تكررش. Diamant. اه parce que ماشي تكرر، شغل خير في هذه يا ما صالها والو. هذه اسمها 700 مليون بالجزائرية. اه 40,000 دولار. الله يبارك. 40 mille. 40 دولار. الله يبارك خو. الله يسلمك حبيبي. وكش ما يخصك انا هنايا في كاليفورنيا اخو، حاجة ما تخصك مرحبا بك خو. الله هكا يبارك. حبيبي، تهلا في روحك. 700 مليون diamant او ال mode de vie تاع الصح. شبيك هذاك يلبسوها غير les stars اللي عندهم دراهم. الله يبارك الله يحفظك. مازال الناس راه ب diamant، تحكي لي على الماريكان. يا راه هاري ودي حكاية كره يا اخي، الناس راه ب diamant، مازالك ماريكان، مازالك découvrir، مازال حول كراه راك بعيد في ال niveau يا حسن. Hi, how are you? I'm doing well. How are you? Yeah, where are you from? California. Ah, California. Okay. Oh, yeah. So, what are you doing? Are you in home? What's your job? Are you working? I work at a school, so I'm an aide. Yeah, I work in a middle school. But right now, Ah, you're school's working. over, so I'm just home. I'm outside. I'm chilling. I'm seshing, watching my dogs play outside. Yeah. Ah, okay. Are you in offsite now? I'm in a she shed, so like I have like my bongs. Yeah. Can you show me? Yeah, it has like a whole couch, everything, and then like I don't know if you want to show smoking utensils, like a bong. Can you show Yeah. me your Can you show me your offsite? And that and like Ah, okay. that, rigs and stuff. You're in garage, so. But right now Yeah. I'm like Ah. outside. Ah, this is your home. Okay. Yeah. Mm-hmm. And then the puppy. Nice, yeah. Mm-hmm. Ah, do you have dog? Yeah. Okay. It's small dog. Okay, nice one. She's 3 months old, and then I have two puppies over there. Ah, two dog. Okay. So I have like three dogs in total. Ah, nice. Okay. Yeah. Well. She's sweet. Oh, there you go. I'm having like so much. No. Well, How's your day going? What are you doing? yeah, it's fine. Yeah, it's good. Yes, you are married. So what? So you're single? I'm So single. are you single? Okay. So why you single? Why do you not have boyfriend when you don't marry? Why? I mean, I want Hmm? one, but most American men are stupid. They don't know how to treat women. Really? Yeah, I don't know. At least many that I've come across. But maybe it's just me. I have a bad picker or something. Yeah, so I'm asking you a question. It's a simple question. Okay, so are you rich? You have so much money? Yes, now. Huh? Are you rich? Oh, I mean, I guess you could say I'm like middle class. I'm not like, What's your car do you have? I have a Kia Optima. Do you have I have what? a Kia Sorry? Optima. Sorry, can you go? Like my car? Yeah. My car is Kia. No, sorry. Excuse me, I'm half Lambo, okay, I'm half Porsche. Sorry, okay. Sorry, okay. Thank you. 510, get out of here. Next. Kia, come on. دي حكايتك روحي عادي. لازم ال mode vie يكون قبيح بزاف، sinon غير روح دير هكذا. وقت تبدل مش كيما بكري خلاص. واش لامين؟ لا bien الحمد لله. شكون هذا؟ Ça va. لا لاباس. تيزلو غاي فرندا جبل مقابل جبل دوك في عيدا سبشتا. لامين كيفاش كيفاش دي حكاية لامين كيفاش وقت Ça va لامين؟ كيفاش راني تسمع فيك. طبيب شنو يا باش سقسي كيفاش. Okay, next. كيفاش تطلع في دجاجك كنتاكي وتخلي دجاجة Okay, زيدي روحي معاه ثاني دي حكايتك روحي. No, sorry, okay. Allô, oui. تفضل السلام خويا. عليكم. عليكم السلام. واش راك لامين؟ Ça va؟ واش لا bien. السلام عليكم. اسنا جماعة شكون يطلع معاك؟ عليكم السلام. هابط يا fucking قبلي هابط. بداو جايحين باك جاو زيد. السلام عليكم الامين. عليكم السلام صح. واش راك خو، ça va مليح؟ ما بي الحمد لله. انت كلامين هادي غيبة يا. تفضل خو. وشنو ال sujet تاع اليوم الامين باش نقدروا نهضروا؟ واش راك داير فيها خو؟ واش راك داير فيها خو؟ انا مع الباك الامين. اهبط خو، دير الباك تاعك روح تلعب. زبي. كره عليا دي حكاية كيف روح، كره عليا يا صراحي بالبليون ب niveau بعيد ويحكي لي على الباك، يحكي لي واش راك فاهمني، واش راك لاباس بيا. هيا قود، افطن شويه، wake up شويه، افطن في حياتك، روح تجري، روح روح. الناس هربت في حياتها. السلام عليكم. تفضل خو. كيفاش لامين، ça va؟ ما بي الحمد لله خو. الحمد لله. واش تحكي لنا لامين ولا لازم انا نحكي لك؟ إيه، انت واش راك داير فيها خو؟ انا راني واش داير تبدل فيه؟ انا راني داير كلش، انت واش راك داير؟ قول لي نقول لك. ما تعرفش تهضر خو، sorry خو، ما عجبتنيش اللغة تاعك ولا حاجة. يرحم بابا. تهضر 510 هذاك، تعرف تهضر خو، روح تعلم تهضر ولا حاجة، وروح خلص. كان الناس تخلصهم private يعلموك كيفاش تهضر خو. الناس des psychologues يفهموا كيفاش تهضر، كيفاش مع الانسان. ما الهضرة تاعك ما غير ماكش مقنع خو. نيك امك يا لامين، علاش هبطني يا خو؟ حبشي كيف الناس اللي فاشلين في حياتهم، الناس كانوا مازال كيما راهم، مازال ال niveau كيفهم. كيفاش راكم كي؟ What's up? What's up, How man? you doing? I'm fine, I'm good. Yeah. I'm good. How are you? Out here in Hollywood, man. You're in Hollywood? Yeah. Really? Yeah. Really? Let me see. What you want to see? Look. I want to I'm see gonna show Hollywood, you. I'm man. gonna show you. Calm down. Calm down. Show me Hollywood, man. Oh. Does it look like Hollywood? Yeah, it's Hollywood, Fucking man. Yeah. right. Hollywood. What are you doing in Hollywood, man? What? Yeah. What are you doing? I'm going to a show right now. What do you mean? What are you doing in Hollywood? Yeah. Any more questions, my friend? What kind No. of marijuana Do you have diamond? Huh? Hey, hold on. Do you have diamond? Do you have gold? Do I have what? You have diamond, gold. Simon? Diamond. I'm so confused, my boy. What? Oh my God, man. You like smoking so much, man. Yeah, so what's the Wake problem up, with okay? smoking weed? Go. You smoke You like cigarettes smoking, all man. day, You don't. Lamine. I don't You want to don't. hear it. Oh, so I don't know. Maybe your connection not good. I don't know. Sorry, bro. Your connection not good, man. Sorry, man. خلص مليح دراهم شوية تما. Fuck Hollywood. واش لامان؟ واش راك؟ لاباس بي الحمد لله. الحمد لله. كاش سخانة في حسن واش دير في حياتك خو؟ نسكن قدامك في حسن مساعد، هذا واش ندير في حياتي. روح دي حكايتك، روح دي حكايتك، تقول راك وقت العهد العصر الجاهلي، على بالك خصك غير يعطوك سيف هكا وخلاص، وروح دير تحرير ولا حاجة، تحرير كاش بلاد ولا حاجة عربية ولا حاجة. يدي العباد périmés في راسهم هذاك. تروح تضرب عام تضرب عامين مازال عباد كيما راهم هذاك، la mentalité والعقلية وخلاص، ما يتبدلوش هذاك، لا غالب. سبحان الله، هذاك الشجرة وهبالك وراهي تكبر في حياتها، تكبر راهي تطلع الشجرة، لكن عباد يبقاو كيما هما هذاك. سبحان الله هذاك. تحير. واش لامين؟ ايوا تفضل. ça va خو؟ va bien. الحمد لله. إيه. واش راك داير فيها اخو؟ والله الحمد لله خويا عايش. واش راك داير فيها تقولي الحمد لله راني عايش؟ ايدي. روح دي حكايتك، روح حتى الهضرة ما تعرفوش تهضروا بالك. تفضل واش راك؟ اخويا لامين واش راك حبيبي؟ لاباس بخير؟ الله bien الحمد لله. اي اليوم راك دراما، راك بالخمجه. واش la soirée هذه؟ اسمع بعد نعاودك، بعد نعاودك. OK يطلع fucking كنت. الو. تفضلوا. ايه واش امين؟ تفضل خويا. ايه واش راك؟ لاباس، انت واش راك؟ ايه انا واش راني خو؟ ايه. وعلاش يا حير من النسابه كيفاش ولا حاجة؟ تسقسي واش راك يزيد يسقسيك واش راك. خلاص راك تشوفي يا اخي كان l'image راني بيها واش راني c'est différent بالك. واش راكم تخمو كيفاش؟ لازمكم واحد 100 سنة ولا des années باش. واش لامين؟ تفضل خويا. ça va خو bien؟ لا لاباس خو، الحمد لله. لا لاباس الحمد لله. انا لعبت فيفا دوكا. نخدم في اتصالات الجزائر، placer les câbles تاع connexion عندكم، كان ماشي انا. اي الله يبارك. هادي حكايتك وروح زيد. شي العباد هادو تحير بالك، مانيش فاهم انا كيفاش يطلعوا. واحد يلعب play، واحد راني نخدم في les câbles نحاس انا. واش دخلني في حياتك تخدم ولا صوتي ولا واش دخلني فيك انا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. صح راكم ça va؟ لا bien الحمد لله. تفضل خويا. شنو ال sujet تاع اليوم؟ ال portable تاعك شوية عيان خويا. Non ماشي. هابط روتو هابط. ما نتاعك اكاجي. دي حكايتك وروح خو، روح جيب iPhone ولا حاجة. لا عندك تليفون Redmi Oppo غير ما طلعش معايا. دي حكايتك. الو السلام عليكم. واش لامي؟ لا bien الحمد لله. اش خو ça va؟ كيفاش كاش business كاش دراهم؟ غير هما اخو واش بيك؟ الله يبارك اخويا. انا واش حبيت نمد dédicace لخويا بادي سواري وخويا زكام بلال. هذا ما كان زيد هبط، هذا ما كان فوق. لا غالب تهضر، لا غالب فارغ حياتك، لا غالب عندك العقل تاعك فارغ في la vie تاعك في حياتك، لا غالب ما راكش في ال mode مليح هارب بزاف في حياتك ولا حاجة. لا غالب هذا هو ال niveau تاعك، PlayStation تلفزيون تاكل تشرب salarié خدام وتطلع هنا dédicace. لا غالب هذيك c'est différent خو la vie كيفاش تخمم. لا غالب علاش نقول لك ال mode vie، ال mode vie هو اللي العقل تاعك ي développer، العقل تاعك تهرب على الدنيا بزاف تولي بزاف. هذه الحياة خو، شحال ما راش كيف المستوى، كل واحد كيفاش المستوى تاعو، كل واحد كيفاش ما تخمم يتبدل خو. يا منك امك. يا العباد كاين والو بابا في حياتهم. هذا ما كان، لا غالب هذاك هو ال niveau تاعكم. السلام عليكم، واش الأمان؟ إيه، تفضل خويا. كيفاش يا خو؟ نعم الحمد لله. واش كاين اليوم؟ واش هو ال sujet؟ واش راك لاحق في الحال ال mode vie تاعك حياتك وياك لاحق؟ يا خوني نقرا، راني مع القراية، mais كان داير quelques business. واش راك داير business à part القراية تاعك؟ ما فهمتش. عندي واحد la page نبيع فيها حوايج، مشروع صغير يعني. واش تبيع par exemple؟ كاين بزاف، كاين les sweats، كاين les t-shirts، كاين بزاف صوالح. تا واش la marque واش؟ كاين نايك، كاين نايك وهكذا، les marques معروفين. سما تشري وتبيع انت هكا. business راك تعرف تاع بنادم صغير، طفل صغير. كي وشحال les prix وشحال؟ كاين لا les prix تاعك تعرف تاع les Algériens اللي يقدر. شحال par exemple؟ كاين يا خو 700 mille، 800 mille. OK. مليون. les prix غاليين كاع، زعما les prix غاليين كاع. maximum مليون و700 باش يقدروا يشروها. راك تعرف يا خو تجيب لهم les prix تاع 3 ملايين ما يشروش l'original. سما ايه على حسب ايه ثاني ايه على بالي فهمتك ال niveau تاع البلاد والاقتصاد. ايوا. هو à part ça واش ال business تاعك واش راك تربح منه؟ يعني تدخل مليحة يا اخو، شغل زعما كيما انا بنادم في عمري 16 سنة ندخل 3 ملايين في الشهر، مليحة ولا لا؟ لا مليحة والو. ايه بصح راك تعرف يطلع l'âge يزيد ال business. لا لا لا، انا حاجة اللي عجبتني ما عجبونيش راك تدخل، واش عجبني تسمى راك من صغرك تدي l'expérience l'expérience في ال business، ماك تدي تسمى راك باينة مليح داخل في ال mode business ولا حاجة، تسمى ماكش تسنى حتى يكمل قرايتك وبعد تحوس على poste و salaire تاع 8 هابط وقعت حياتك طلعت، تسمى راك داخل في ال mode business شوية، تسمى بالك تروح لبعيد بالحاجة. الله اعلم. انا داير في حياتي بلي راح نروح لبعيد ان شاء الله. دوك اسمع كيفاش نسيت. لا دقيقة بس اسمح لي عاود لي واش قلت لي درك. قلت لك راني داير في بالي باللي اني شغل راني داير في بالي باللي راني نخمم نروح بعيدك، فاهم؟ طيب حبس هنا. اتهلا يعني. طيب قعرتها باك. اهبط اهبط. لا غالب ناقص expérience في الدنيا هذه، الناس طلعوا بعد طاحوا كاع، كانوا des milliardaires وطاحوا. عمرك ما تقول هكا هذاك، ما تعرفش الدنيا كيفاش هذاك. واش الأمير؟ السلام عليكم. اباك جاي عيطني على بالك، غير هبط. علاش تهبط؟ هبط غير ما تكملش معايا الهضرة، هبط خلاص غير الهضرة تاعك عيط. تاعك تعز وتحية. expérience على بالي يقول لك هبط هبط، على بالي شنو ندير، على بالي هبط بالعقل صاي باك l'expérience خو. بنادم غير كيفاش يهضر نفهم واش كان la fin تاعو، تسمى غير هبط خو وروح دير تجري خو شوية. هاي خلاص قرينا الناس هاي. السلام عليكم. هاك بعيد حبيبنا هذاك. السلام عليكم لامين. عليكم السلام. راك خويا لاباس؟ يا خويا والله ما راني مأمن باللي طلعت معاك. صافي un grand plaisir خويا، والله ça fait un grand plaisir، t'es une légende، انت اسطورة. OK. واش راهم يقولوا لامين؟ واش كيفاش ال mode vie تاعك؟ انا étudiant و musicien وعايش في الغربة خويا. انا عايش في باري. راح تغني شوية؟ لا لا، نضرب الجيتار اخويا. عندك جيتار لا درك لا، ما اخو؟ عنديش. كيفاش ما عندكش خو؟ تضرب برا ولا كيفاش؟ نضرب برا. انا كيف تعلمت الجيتار نخرج برا هكا نشوف شي واحد نقول له طالع نلعب، شايف؟ تعلمتها هكا. انا من عندي واحد السؤال ولا حبيت répondre لي bien sûr. ولا حبيت répondre لك ولا حاجة. oui. انا كي ن poser لك la question ولا حبيت تقول لي ما ت répondre ولا حبيت ما ت répondre ليش، قول لي هبط ونهبط normal، y a pas de souci. شوف نقول لك حاجة. نهبط. OK. كيفاش تعلمت l'anglais؟ منين تعلمت l'anglais؟ منين والله غير حبيت نسقسيك منين تعلمت l'anglais؟ يرحم بابا، يرحم بابا، قولي منين تعلمت l'anglais؟ يا خو ما répondre لك ما نكمل معاك مع واحد. حبيت معليش قولي منين تعلمت l'anglais please. ما نجاوبكش خو. بصح يا خو والله غير علاه تكذب، علاه تكذب تقول دوك هاك راح تهبطنا على بالي. ايوا خلاص. بصح في حاسين، بصح في امريكا ما عندهمش logiquement ولا حاجة، عندي حكايتك وروح. لا صاي 510 صاي. إيه حبيت تولي صاحبي تصوني بزاف، non خو صاي خو. روح قلت لك روح خلاص، ماناش niveau كيف كيف تخمام، كيفاش تخمم، وحتى التحرش تاعك ما تعرفش كيفاش تحرش، صامت خو. راك فاهم؟ واش ندير بيك خو؟ خلاص روح خلاص. قال لك انسان كي يقول لك روح سي روح خلاص، تسمى ما عاوش حاب يهضر معاك. افهم، دير شوية قيمة روحك، دير عندك la personnalité، تكون عندك شخصية وروح خو. هذا ما كان الدنيا c'est facile، faut pas ما تكسر راسك معايا ولا حاجة. مانيش كيف كاع تخمم، تخمم تليفون تشري تاع 200 اورو، انا نخمم تليفون نشري تاع 5000 اورو ولا تاع 7000 اورو. مانيش niveau كيف كيف، تسمى غير روح. انت روح في جهة وانا نروح في جهة. انت تروح اوتيل تاع 3 étoiles، انا نحب اوتيل 5 star. انت هاك وانا هاك، مانيش كيف كيف تخمم. هذه الدنيا لا غالب. واش لامين؟ OK ça va صاحبي، كيفاه؟ واش راهم يحكوا يعني؟ ça va. كيفاه كاش؟ واش راهم يحكوا؟ ما نعرف يعني. واش راهم يحكوا؟ ما فهمتش كيفاش واش راهم يحكوا. كيفاه نحكي لك عن ال mode vie تاعي ولا كيفاه لامين؟ احكي لي على ال mode vie تاعك. ايه كمل زيد. واش نحكي لك؟ خدام يا اخو الحمد لله، نخدم عند بابا ومع بابا نخدم نونطري ونزيد نونطريني الحمد لله يا اخو. قيس روحي. معليش نقدر نزيد ندير موسيقى كلاسيك باش نزيد نولي concentré معاك مليح هكا شوية. خذ راحتك يا روح زيد هضر كمل خو. قلت لك واش كاين، نخدم هذا واش كاين. فهمنا راك نقعدوا نعاودوا. هذا واش كاين. اتحرك شوية، دير deuxième، صح. واش نزيد حاجة واحدة اخرى؟ واش راك حاب تفهم؟ زيد troisième، دخل troisième، زيد كمل. ما نقراش باش نقول لك نقرا، ما نقراش. نونطري. زيد quatrième، زيد. واش نزيد ال quatrième يا اخو؟ نخدم نونطريني كمل الهضرة تاعك. هذا ما كان يا اخو. على بالك تكوشي باك موتور تاع طوموبيل نتايا، باك تكوشي première deuxième troisième quatrième cinquième، وبعد يعاود يرجع مشاريع هكا. هذه هي تاع الهضرة تاعك. هذه هي الله. خلاص دركا كاري، دركا دير بامور راح تعرف بامور وهبط هبط. خلاص بامور يا ما تنساش ال frein à main، جبد ال frein à main ثاني، لا راك طلعه ولا ما باش صادي بور. يا اخي راس الحتشوني يا اخي. خلاص اهبط، راك درت بامور صاي، هبط بقيمتك خو. طوموبيل خلاص قاريت خو، لحقت دارك خلاص يا اخي. قلوه يا اخي ديك كي زبي. طوموبيل صامته عندك، هذاك طوموبيل خراخ، باين عندك ماروتي ولا ما باليش، ولا عندك هوندا ولا حاجة، ولا هونداي ولا حاجة. كون عندك مرسيدس ولا عندك BMW فيراري، عاقل تهبط في القيمة تاعكم. باين مور في الطوموبيل تاع الخرده هذوك تاع 70 مليون 80 مليون ولا حاجة. يا اخي fucking شاب يا اخي، الله تقول الموتور تاع الطوموبيل يهضر première deuxième troisième quatrième، نخدم وبعد ندير ونقرا وخلاص هكا التخمام تاعهم. والله العظيم تحرق اقسم بالله. ديبلوكيت كاع الله العظيم، معليش نكره هاد اللي طلعت انستغرام. One second, okay، بلوكيتها.